السلام عليكم. أهلا بكم طلبات تانية ثانوي علمي وأدبي. إحنا هنواصل ليلة الامتحان مع ريفيجن شيت كمان. ريفيجن شيت فيه أسئلة كتير، فيه أسئلة مهمة، يا رب إن شاء الله بالتوفيق. ويلا نشوف مع بعض أول سؤال. أول سؤال بيقول لي summation ال R من R equal من 1 لحد N ب 120. هو عايز ال 5R هتبقى بكام؟ طيب طبعا 5R دي معناها إن هي هتبقى 5 times summation اللي هو مديهوني ب 120، ف 5 times 120 يدينا 600. طيب دي كده أول إجابة. السؤال اللي بعد كده 4R ومديني ال R من 4 ل 13، ودي طبعا يا إما هنعملها على الكالكوليتر يا إما هنقول إن هي عبارة عن summation من R equal 1 لحد 13 لل 4R minus summation من R equal 1 لحد 3 لل 4R. ونيجي نطبق الرول هنا، فهنقول 4 multiply 13 multiply 14 over 2 minus هنا برضه نفس القصة 4 multiply 3 multiply 4 over 2 ونطلع الأنسر. نقدر نحسب الحسبة دي ونطلع الإجابة على طول بكام. طيب معايا كده يا شباب؟ فهتطلع الإجابة بتاعتي ب 340. طيب نشوف السؤال اللي وراه. السؤال اللي وراه بيقول لي summation 3n plus 1 equals 56 من n equal 1 لحد 8. طيب دي أنا هفكر فيها إزاي؟ دي هفكر فيها باستخدام الرول عادي جدا. هو بيقول لي 3a plus 1 3a plus 1 والR من 1 لحد 8. طيب أنا كل اللي أنا هعمله إن أنا هقول له ال E ده هو أساسا constant number، فهطلع ال 3 بره، فهتبقى 3 لسميشن من R equal 1 لحد 8 للconstant بلس summation من R equal 1 لحد 8 لل1. كل الكلام ده ب 56. ده لوحده هتبقى 8A 8A multiply 3 يعني 24A plus 1 times 8 ب 8 equal 56. أودي ال 8 الناحية التانية يبقى 24A equal 48. كده منها أقدر أطلع الفاليو بتاعت ال A equal 2. تمام؟ سؤال رقم 4. طيب 2 4 6 8 لحد 16. طيب طبعا 2 ده اللي هو الترم الأول وال4 الترم التاني 6 الترم التالت. لاحظ إن هو بيعمل الأوردر تايم 2. تمام؟ طيب يبقى 26 دي عبارة عن كام تايم 2؟ 13. يبقى كده ده سيريس من 1 ل 13 ل 2R. يعني كده أقدر أختار الإجابة دي على طول. ماشي؟ السؤال اللي وراه 100 minus 4R كل الكلام ده equal 0 من R equal 1 لحد N. طيب أنا لو جيت استخدمت الرول فده عبارة عن 100N minus 4R هتبقى أدي ال 4 لوحدها multiply اتفقنا N multiply N plus 1 over 2. القصة دي كلها equal 0. تمام؟ طيب أنا هعمل solving للإيكويشن دي عشان نطلع الفاليو بتاعت ال N. طب إزاي هعملها solving؟ مبدئيا أنا أقدر أعمل simplify ال 4 مع ال 2 تدينا 2. ثانيا أنا هعمل divided N عشان أكنسل ال N دي خالص، يبقى لي 100 minus 2 multiplying البراكت يعني 2N minus 2 equal 0. 100 minus 2 تبقى 98 وال 2N هو دي الناحية التانية بالأوبزيت ساين، يبقى كده ال N equal 449. ادي الفاليو بتاعت ال N. ماشي؟ سؤال رقم 6 ده احنا كنا حليناه في الشيت اللي فات.
واتفقنا إن هي هتطلع نيجاتيف 1. ماشي. سؤال رقم 7 بيقول لي السم S1 equal 1 plus 2 plus 3 و S2 equal 1 power 2 plus 2 power 2 plus 3 power 2. then أنهي واحدة من دول نقدر نقول عليها صح؟ عايز حضراتكم تركزوا معايا كويس جدا في السؤال ده لأنه مهم أوي. يعني أقدر أعمل expression أو summation notation للمنظر ده. هقول إن S1 هو عبارة عن summation من R equal 1 لحد N ل R. تمام؟ R لأن كل شوية أشيل R وأحط 1 بعد كده 2 وبعد كده 3. والصم التاني هو عبارة عن نفس القصة بالظبط من R equal 1 لحد N ولكن ل R برضه. تمام؟ طيب أنا بقى عايز أطلع الريليشن بتاعته. لو جبت الريليشن بتاع ده فكيته هو المفروض N تايم N بلس 1 over 2. طيب وبالنسبة لده S2 المفروض إن هي عبارة عن N في N بلس 1 في 2 N بلس 1 over 6 من الغلطة. صح كده؟ طيب تعالى لو أنا عملت الاتنين divided بعض عشان أقدر أوصل، مش طالعة S1 قد S2 بار 2 ولا طالعة S2 قد S1 بار 2، فأنا ما قداميش غير إن سي أو دي. فلما أجي أعمل لهم divided لما أقول S1 over S2 هلاقي إيه؟ هلاقي إن أنت بتقول N تايم N بلس 1 over 2 divided دي هنقلبها تايم ويبقى فوق 6 وتحت N بلس 1 تايم 2 N بلس 1. وتعالى نشوف الدنيا هتوصل لإيه. N بلس 1 و N هتروح مع N و N بلس 1. ال 6 هتتكنسل مع 2 يتبقى لي 3. تبقى الإجابة في الفاينل أنسر هي عبارة عن 3 over 2 N بلس 1. ده مين ده بقى؟ ده S1 over S2. هلاقيها إن هي دي ولكن العكس لأن هو جايب لي S2 over S1. يبقى هي دي الفاينل أنسر بتاعتي. ماشي؟ السؤال التاني. هنا في سؤال رقم 8 الراجل بيقول لي إيه؟ x1 و x2 دول 2 روتس للإيكويجن دي. الجملة دي مهمة جدا لأن إحنا كنا درسنا إن قصة الروتس دي معناها إن أقدر أقول إن الصم بتاعهم اللي هو x1 بلس x2 equal إيه؟ equal negative b over a. مين هو negative b over a؟ negative ال coefficient of x يعني equal negative m minus 1 over a ال coefficient of x part 2 اللي هو 1. يعني من الآخر تدينا negative m plus 1. آدي بيديهوني ال x1 plus x2. أما لما يجي يطلب مني أو هو بيديني البرودكت برضو كنا بنطلعها إن x1 multiplying x2 البرودكت بتاع التو روتس كنا بنقول إن هو c over a. مين ال c اللي هو الابسوليوت تيرم اللي هو n over a يعني over 1. تبقى الإجابة n. دي بس كده نخليها على جنب. الراجل بقى قايل لي إيه؟ summation الx تمام من x من r equal 1 لحد 2 ب 3. يعني ايه؟ يعني حضرتك تشيل ال r كده وحط مكانها 1 بقت x1، بعد كده شيل ال r وحط مكانها 2 بقت x2، بقت x1 plus x2 equal 3. الله، ما انت جايب x1 plus x2 قبل كده. يبقى كده تقدر تقول ان نيجاتيف m plus 1 equal 3 يعني نيجاتيف m equal 2 يعني ال m بنيجاتيف 2. ادي اول معلومه. طيب تاني حاجه السميشن اللي هو مديهولك ده من r equal 1 ل 2 ده معناه إن هي 1 over x1 plus 1 over x2. الراجل مديك الداتا دي كلها ب 3 على 7. طيب المنظر ده لو رجعنا للداتا بتاعت زمان إزاي بنعمل heading between two fractions بنقول x1 multiplying x2 وفوق يدينا x2 plus x1 equal 3 over 7. الصم اللي فوق إحنا جايبينه قبل كده ب 3 يبقى هقول له 3 والبرودكت اللي تحت ده احنا جايبينه قبل كده ب n يبقى 3 over n equal 3 over 7. يبقى كده اوصل ان ال n بكام؟ ب 7. الراجل
عايز بقى الفاليو بتاعت ال n minus m. n minus m يعني 7 minus 2 يبقى الإجابة كام؟ 9. ماشي كده؟ طيب A over B و B over C و C over B دي quantities of an arithmetic sequence. كلمة إن دي quantities ال arithmetic sequence يعني أقدر أقول إن 2 time B over C equal A over B plus C over B. طيب أقدر أقول 2 B over C equal ما دام the same denominator يبقى هعمل adding للنوميريتور وأنزل الدينومينيتور زي ما هو. تمام كده؟ طيب ده كروس يبقى 2b باور 2 equal c multiplying a plus c. طب الراجل عايز قيمة السي تايم a plus c يبقى equal كام يا شباب؟ 2b باور 2. يعني الإجابة. السؤال اللي بعد كده سؤال بسيط جدا. بيقول لي إيه؟ بيقول لي دلوقتي في أي arithmetic sequence أي term tn minus 1 plus tn plus 1 over tn هيكون بكام؟ طب ما تيجي نفك tn minus 1 ده يعني إيه؟ بلس بدل ال n هتبقى n minus 1. احنا كنا بنقول ايه؟ تي ان كان الرول بتاعه اساسا عباره عن e بلس n minus 1 تايم دي. طيب مكان ال n دي انا هحط مره مكانها n minus 1 يبقى n minus 1 minus 1 تايم دي بلس تي ان بلس 1 هيبقى عباره عن e بلس n بلس 1 minus 1 multiplying دي over tn اللي هي a بلس n minus 1 multiplying d. تعال نشوف بقى الدنيا دي هتوصلنا لايه. a و e يعني 2a فوق بلس n minus 1 دي n بلس 1 minus 1 هيروحوا مع بعض اتبقى لي دي ودي هاخد الدي كومن اتبقى لي ايه بقى؟ من هنا n minus 1 minus 1 يعني n minus 2 بلس n تبقى 2n minus 2 فوق تحت زي ما هي e بلس n minus 1 تايم دي. طيب 2 اقدر اخد ال 2 كومن اقدر اخدها كومن وممكن اكتبها جنب الدي. طب هيبقى 2 و 2 جنب الاي هاخد ال 2 كومن يتبقى لي ايه؟ e بلس n minus 1 تايم دي over e بلس n minus 1 تايم دي. يبقى ده زي ده هيروح يبقى الفاينل انسر 2. يبقى الاجابه يا شباب 2. السؤال اللي بعديه A و 6 و B arithmetic sequence. then استفاد إيه؟ هل ال A plus B smaller than ال 6؟ معرفش أنا المفروض ده arithmetic sequence يبقى 6 times 2 ب 12 equal ال A plus B. فهل ال A plus B هتبقى smaller than ال 6؟ الإجابة لأ. طب هل ال A plus B smaller than ال 12 و greater than ال 6؟ الإجابة لأ. يبقى هو ما فيش غير فعلا A plus B equal 12. السؤال اللي وراه arithmetic sequence with common difference دي tn minus tm هيبقى عبارة عن ايه؟ طيب tn اللي هو مين؟ حط الرول بتاع tm a plus n minus 1 تايم دي minus tm. مين ال tm يا عم؟ حط الرول بتاعه برضه بس بدل ال nm يبقى a plus m minus 1 تايم دي. تعال نشوف بقى e minus e راحت n minus 1 minus m minus 1 دي هاخد الدي كومن يبقى لي n minus 1 minus m plus 1 راح بوزيتيف 1 مع نيجاتيف 1 فبقي دي تايم n minus m. تمام؟ يبقى الإجابة أهي. طيب السؤال اللي وراه if the number of terms of arithmetic sequence كانوا 20 والfourth term from the end equals كام؟ تمام؟ طيب هنا بقى نتكلم مع بعض كده واحدة واحدة.
هو بيتكلم على الترم الرابع من الأند. لما نيجي نعد كده 20 19 18 17 يبقى أنت بتتكلم على ترم رقم 17 from the beginning. هو ده الإجابة اللي هو عايزها. طيب بيقول لي sequence تي ام بتاعها عبارة عن n والتي ان عبارة عن n والm not equal n. then the common difference between them هيبقى عبارة عن ايه؟ تعالى نفهم. ايه التي ام ده؟ التي ام حط الرول بتاعها e plus m minus 1 time d. ده كله اسمه n. و e plus n minus 1 time d ده كله اسمه n. كويس؟ هو عايز الدي. عشان اجيب الدي انا هعمل الديفرنس بين التو ايكويشنز. حلو الكلام؟ هلاقي الاي راحت مع الاي وده ماينس ده هاخد منهم الدي كومن. اتبقى لي ايه بقى؟ m minus 1 minus n plus 1 equal n minus n. بوزيتيف 1 ونيجاتيف 1 راح. m minus n و n minus m يعني ده عكس ده، يعني ده ديفايدد ده يدينا نيجاتيف 1 فتبقى الدي بنيجاتيف 1. ادي الفاليو بتاعت الدي. تمام؟ سؤال رقم 15. The number of terms of this sequence. عشان اجيب عدد ترمات السيكونس احنا عارفين ان احنا بنمسك اللاست تيرم ونقول عليه هو عبارة عن ال E اللي هو 2 بلس N minus 1 تايم ال D. ال D أنا عارفها إن هي ب 6 فهقول 68 minus 2 تدينا 66 equal 6 تايم N minus 1 هعمل divided 6 تبقى 11 equal N minus 1 تبقى ال N equal 12. ال N ب 12. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده. The nth term of this sequence 81 77 73. أول حاجة أبص عليها إن هي arithmetic sequence طبعًا. ال E بتاعتي ب 81 أنت بتسأل على ال nth term يعني بتسأل على ال Tn بكام؟ فهتبقى 81 plus n minus 1 تايم ال D بتاعتي اللي هي بتقل بنيجاتيف 4. حط الإيكويشن دي في السمبلست فورم تبقى 81 minus 4n plus 4 تبقى 85 minus 4n. هو ده التي ان بتاعتي اللي هي تبقى الإجابة C. Tn is an arithmetic sequence which mtm equal ntn يبقى tm plus n بكام؟ برضو أنا مش هتخض من المنظر. كلمة mtm يعني m multiplying e plus m minus 1 time d equal n multiplying e plus n minus 1 time d. ادي معناها. طيب بمنتهى البساطة أنا لو عملت ده divided ده يعني جيت كده قلت e plus m minus 1 time d over e plus n minus 1 time d هتبقى equal كام over كام في الآخر؟ n over m. ادي المنظر بتاعنا. ارمي دي كده وخليها equation number 1. انت بقى عايز تي ام بلس ان. حاضر. تي ام بلس ان دي معناها ان هي اي بلس ام بلس ان ماينس 1 تايم دي يطلع بكام؟ هو ده اللي احنا عايزينه. هي دي اللي احنا كنا محتاجينها. نطلعها بقى دي ازاي؟ هي دي بقى اللعبة. تعالى بقى نفكر مع بعض ازاي نطلع دي بالمنظر ده. طيب تعالى نشوف طريقة تانية كده ممكن إن إحنا نوصل بيها بصورة أبسط شوية. تي إن دي يا شباب أقدر أقول عليها إن هي عبارة عن M multiplying A plus M minus 1 time D equal تي N يعني M multiplying A plus N minus 1 multiplying D. لو جينا عملنا distribute ال M على البراكت يبقى AN plus M power 2 minus N multiplying D
equal نفس الكلام هنا ان a plus n باور 2 minus n multiplying دي. تمام. ال NA هدخلها جوه بالنيجاتيف وهاخد ال A common فبقت A M minus N، ودي هتطلع بره بالنيجاتيف وهاخد ال D common فهيبقى لي N باور 2 minus N، ودي هتطلع بالنيجاتيف تبقى نيجاتيف N باور 2 بلس N. لو جينا لاحظنا إن ال N باور 2 minus N باور 2 ده أنا أقدر أعمل له factorize between two brackets N minus N و N بلس N. اتبقى لي نيجاتيف ان وبلس ان، انا هاخد النيجاتيف كومن اتبقى لي ان ماينس ان. لاحظت حاجه، ان ماينس ان وهنا في ان ماينس ان وهنا ان ماينس ان، انا هعمل ديفايدد ان ماينس ان للايكويشن كلها. هنا بقى هتبقى النيجاتيف ايه، تمام، وادي دي ان بلس ان ماينس 1. لو دخلت دي جوه فبقت شكلها ايه بلس ان بلس n minus 1 تايم دي. ده مين ده يا شباب؟ طبعا ايكوال كام؟ لأن دخلت الاي جوه يعني ايكوال 0. ده مين بقى المنظر ده؟ ده تي ان بلس n اللي هو عبارة عن a بلس n بلس n minus 1 تايم دي. يبقى أنا أقدر أقول إن الإجابة في الآخر بكام؟ بزيرو. آدي الفاينل أنسر. تمام كده؟ نشوف السؤال اللي وراه. سؤال رقم 18. arithmetic sequence عايز الارثماتيك مين between التو terms دول. طبعا طيب الارثماتيك مين ما بينهم هما الاثنين هو عبارة عن السم اوفر 2. يعني A بلس B all power 2 بلس A minus B all power 2، كل الكلام ده اوفر كام؟ اوفر 2. تعال نصفي. طيب لو انا قلت هنا A باور 2 بلس 2AB بلس B باور 2 بلس A باور 2 minus 2AB بلس B باور 2 اوفر 2، مبدئيا دي راحت معايا فاتبقى لي 2e باور 2 بلس 2b باور 2، هاخد ال 2 كومن هتروح مع اللي تحت يتبقى لي e باور 2 بلس b باور 2. ادي الفاينل انسر. سؤال رقم 19 بيقول لي كل دول هم عبارة عن arithmetic sequence ما عدا مين؟ طبعا هي 2 باور n. تمام. الفيرست نيجاتيف تيرم سيكونس دي فدي معناها ان انا همسك التي ان واقول لها انا عايزها سمولر زي 0، فيلا نحطها مع بعض ونشوف هتطلع لي ان الفيرست نيجاتيف تيرم كام. هقول تي ان انا عايزها سمولر ذان 0، يعني 341 بلس ان ماينس 1 ملتبلاينج دي. الدي بتاعتي هتبقى بكام بقى؟ بنيجاتيف 7 سمولر ذان 0. تمام؟ طيب يبقى 341 ماينس 7 بلس 7 سمولر ذان 0، يبقى 348 smaller than 7 يعني divided 7. هنا ادي 4 ودي 68 divided 7 يعني 4 9 smaller than 11. يعني ال n بتاعتي المفروض يبقى رقم bigger than ال 49، يعني ال n 50. يبقى انت بتتكلم على ترم رقم 50. ترم رقم 50 هو عبارة عن e اللي هو 341 بلس n minus 1 يعني 49 multiplying d اللي هي عندي بنيجاتيف 7. وتعالى نحسب الحسبة دي هتبقى عبارة عن كام. يبقى هقول 341 بلس وافتح البراكت 49 multiplying نيجاتيف 7، يبقى الإجابة في الآخر نيجاتيف 2.
هو ده الفاليو بتاع أول ترم. طيب السؤال ده الجنرال ترم بتاعت السيكونس دي E بلس D E بلس 2D طبعا هتطلع E بلس N ماينس 1 تايم D E بلس N هو E بلس D و E بلس 2D أنا همسك هو عايز الجنرال ترم. تمام، فالجنرال ترم المفروض إن تي إن هي عبارة عن E بلس دي اي بلس دي اي بلس دي، ده زودت دي وهو الترم التاني، زودت دي وهو الترم التالت، يبقى هي المفروض اي بلس ان ماينس 1 تايم دي. مين بقى في دول؟ هل دي مين في الشكل ده؟ تعال نشوف. ده لو انا وزعت الدي هتبقى اي بلس ان دي ماينس دي، اي ماينس دي بلس ان دي اهي، هي دي الاجابه مش السي طبعا. Arithmetic sequence term 2 129, term 5 144, then the order of the term whose value equal كذا. طيب term 2 يعني A plus D 129، term 5 يعني A plus 4D 141. يلا نعمل ماينس، هيدينا نيجاتيف 3D equal نيجاتيف 12، يبقى الديب 4. الديب 4 أقدر أطلع الفاليو بتاعت الإي هتطلع لي ب 125. طيب هو عايز الترم اللي الفاليو بتاعته 161، يبقى هو 161 equal الاي اللي هي 125 بلس ان ماينس 1 تايم الدي اللي هي 4. طيب مبدئيا اول حاجه هقول 161 minus 125 يدينا 36. 36 equal 4 times n minus 1، هعمل ال 36 divided 4 يدينا 9 equal n minus 1، تبقى ال n عندي 10، يبقى هيبقى ترم رقم 10. ماشي. طيب دي احنا كنا حليناها في الشيت اللي فات فخلاص. طيب برضو دي اتحلت في الشيت اللي فات. طيب هنا عايز الفيرست تيرم، او هو بيقول لي الفيرست تيرم ب 7 والصم بتاع اول 10 تيرمز عباره عن 250. طيب هو عايز ترم رقم 20. طيب لو انا جيت ترجمت بس اول حاجه الصم بتاع ال 10 ترمات هم عباره عن 10 over 2 times 2a يعني 2 times 7 ب 14 بلس 9d. تمام، ما هي 10 minus 1، كل القصة دي ب 250. طيب ف 10 divided 2 ب 5، أودي ال 5 الناحية التانية بالديفايدد يبقى 14 بلس 9d equal 15. طيب كده أقدر أطلع ال 9 دي لوحدها اللي هي 50 minus 14 صح كده؟ شوف هتطلع لنا كام؟ 36. يبقى دي بس ب 4. هو بقى عايز ترم رقم 20، وترم رقم 20 هو عبارة عن ال A اللي هي 7 بلس 19 دي يعني 19 تايم 4. تمام، نحسب بقى الحسبة. يبقى المفروض الإجابة هتطلع 83. Sum of first 10 even numbers in the set of natural numbers مين؟ طيب هما مين الفيرست even numbers دول؟ 10 even numbers يقصد بيهم مين؟ تعالى كده نكتبهم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. صح؟ الكلام ده مظبوط. Sum of first 10 even numbers in the set of natural numbers. هو هنا هنتلخبط شوية، هو المفروض إن أنا أبدأ من 0
هو 0 ده ناتشورال نمبر، فلو بدأت من 0 يبقى هقف عند ال 18. طب لو بدأت من 2 هقف عند ال 20. طب الصح إيه يا مستر؟ أعتقد إن إحنا نقف لغاية ال 18. تمام؟ لأن هنا بيقول أول 10 even numbers، فلما أجيب هنا الصم هنا في 0 في الأول. طيب كده ال E عندي بزيرو، ال D عندي ب2، تمام؟ الفيرست ترم 0 واللاست ترم 18، فلما أجيب الصم لل10 ترمات دول هقول 10 over 2 تايم البداية اللي هي 0 بلس النهاية اللي هي 18، فالإجابة هتطلع 19. سؤال رقم 27. ترم 3 وترم 7 وترم 11 وترم 15 ب 72، يبقى هقول ترم 3 اللي هو A plus 2D plus A plus 6D plus A plus 9D plus A plus 14D equal 72. A يبقى 4A، 2D و 6D يبقوا 8، 8 و 9 17، 17 و 14 يبقى 31، يبقى بلس 31D equal 72. تمام؟ هو عايز الصم ل 17 terms، فالصم ل 17 يا شباب هي عبارة عن 17 over 2 تايم البداية اللي هي 2A بلس النهاية أو بلس n minus 1 اللي هي 16D. تمام؟ طيب 2 و 16 أنا هاخد ال 2 common تطلع بره مع 17، يبقى ال 17 تايم E بلس 8D. تمام كده؟ نبتدي نشوف بقى نحاول نستخدم التو ريليشنز مع بعض. طيب في غلطة بس صغيرة هنا، كانت 9 دي لا هي 10 دي لأن هو ترم 11، فلما عملنا لهم الصم بقت 32 دي، فبقت 4A بلس 32 دي ب 72، هعمل ديفايدد 4 بقت A بلس 8 دي ب 18. طيب كده A بلس 8 دي أنا عندي الفاليو بتاعتها ب 18، يبقى الإجابة 17 تايم 18 ونطلع الأنسر بكام؟ 17 تايم 18 الأنسر عبارة عن 306، هي دي الإجابة. طيب السؤال اللي بعديه 0 1 2 3 arithmetic sequence SM is a sum of first m terms from odd numbers odd terms آسف، و SM the sum of first terms from even ordered terms، يبقى SM over SN بكام؟ طيب ال SM دي يعني الصم الكام؟ للأود terms اللي هم كام؟ 0، أنا بجيب ال SM 0 و2 و4 and so on، صح كده؟ طيب والمفروض دول الاس ام بتاعهم يبقى عددهم n، يعني يبقى هقول ان الاس ام عبارة عن m over 2 تايم 2a يعني 2 تايم 0 0 بلس m minus 1 تايم الدي بتاعتي اللي هي 2. طيب الاس ام هم المفروض 1 و 3، تمام، 1 و 3 و5 and so on، يعني هقول اس ام هي برضو n over 2 تايم 2a يعني 2 بلس n minus 1 تايم دي اللي هي 2. طيب لما انت بتقول ده اوفر ده يبقى يلا نعمل ديفايدد، هلاقي ال 2 دي راحت مع ال 2 دي، وتعالى نحط في السمبلست فورم ونشوف هتوصل لايه. فوق هتبقى 2m minus 2 وتحت هتبقى 2 بلس 2n minus 2، نيجاتيف 2 هتروح مع بوزيتيف 2، 2 2 2 انا هعمل ديفايدد 2 فوق وتحت، فاتبقى لي m minus 1 over n وهي دي السمبلست. m minus 1 over m m minus 1 over n
في ام بره، شفت انا نسيت خطوه مهمه جدا. في ام بره وفي ان بره، يبقى هنا هتبقى n باور 2 ماينس n اوفر n باور 2. m باور 2 ماينس n اوفر m باور 2 اهي. m باور 2 ماينس n اوفر n باور 2 ادي الاجابه. طيب the sum of first 20 terms in arithmetic sequence. The sum of first 20 terms in arithmetic sequence equal 190, and the sum of the next 10 terms equals 395. يبقى term ايه بكام؟ طيب الأول السم بتاع ال 20 terms دول عبارة عن إيه أو نفهمها إزاي؟ بقول إن السم بتاع S20 equal 20 over 2 time 2A plus 19 time D. كل القصة دي equal كام؟ 190. 20 over 2 دي 10، هو دي الناحية التانية بالديفايدد تبقى 19، يبقى وصلت للإيكويجن إن 2A plus 19 دي equal 19. ادي كده اول equation. تاني equation هو بيقول السم of next 10 terms بكذا. طب ايه رايك لما نجيب السم لل 30 terms كلهم كده؟ يبقى 30 over 2 2a plus 29d. كل القصه دي هتبقى عباره عن السم بتوع ال 20 terms بلس السم بتوع ال 10 ترمات اللي وراها. تمام كده؟ فالاجابه هتبقى بكام؟ 585. 30 divided to 15 هنوديها الناحية التانية بالديفايدد، يبقى المفروض 2a plus 29d equals 39. ادي الايكويشن التانية. لو عملت solving للتو equations عملت ما بينهم ماينس، هتطلع لي ان 10d equal 20. يبقى دي بس ب 2. اخدها اعمل بيها substitution في اي واحدة، تطلع لي ان الفاليو بتاعت الاي هتطلع بكام؟ هحطها مثلا في equation number 1، يبقى هقول هشيل الدي واحط مكانها 2 تبقى 38، واوديها هناك بالنيجاتيف تبقى نيجاتيف 19. يبقى الفاليو بتاعت الاي هتطلع لي 19 divided 2 يعني 9.5. يبقى الفاليو بتاعت الاي عبارة عن نيجاتيف 9.5. انت بقى عايز ترم 8، يبقى ترم 8 عبارة عن نيجاتيف 9.5 بلس 7 دي يعني 7 تايم 2 14 يعني. فهقول له كده ال 14 بتاعتك شيل منهم ال 9.8 ال 9.5 آسف، يطلع لي 4.5. ادي الإجابة بتاعتي. طيب سؤال كمان. If the sum of first n terms in a sequence equal n over n plus 1، يبقى 1 over term 8 بكام؟ طيب نفكر فيها ازاي دي. هو بيقول السم لعدد معين من الترمات اسمه n، تمام؟ طلع بالمنظر ده. فتعال نشوف. يعني انت اس ان اللي هي عبارة عن n over 2 تايم 2e بلس n minus 1 تايم d، الليلة دي كلها انت طلعتها ان شاء الله ب n over n بلس 1. عايز انت بقى ترم رقم كام؟ 8. طب ايه هو ترم رقم 8؟ ما هو ايه بلس 7d يطلع بكام؟ هي دي بقى الفكرة. تعالى بقى نفكر ازاي نجيب. طيب طبعا الكلام اللي انا عملته ده ما وصلنيش لحاجه، فابتدي افكر في فكر بديل. ايه بقى الفكر البديل؟ انا عارف ان ترم رقم 8 ده يا شباب، ترم رقم 8 اقدر اقول عليه ان هو السم ل 8 تيرمز ماينس السم ل 7 تيرمز. وهو اداني قانون لاي سم، قال لي هو عباره عن n اوفر n بلس 1.
يبقى اس 8 دي اقدر اكتبها ان هي 8 اوفر 8 بلس 1 ماينس اس 7 دي هي عباره عن 7 اوفر 7 بلس 1. بس كده اقدر احسب الحسبه، يعني 8 اوفر 9 ماينس 7 اوفر 8، واطلع الانسر بتاعنا واشوف هيطلع بكام. الانسر هيطلع ب 1 على 72. طب الراجل بقى عايز 1 اوفر تيرم 8. 1 اوفر تيرم 8 يعني المالتيبليكيتيف انفرس اللي انا طلعته يعني يطلع لي 72. تمام كده يا شباب. كده اكون انتهيت من اسئله الالجبرا. تمام كده. فان شاء الله هنكمل بقى مع بعض اسئله الديريفاتيف